السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كي دايرين البنات؟ بخير؟ هانيين؟ صحتكم مزيان؟ كلشي بخير؟ اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اليوم غادا ندير هاد الوصفة هادي اللي فيها الثومة، دايره فيها الثومة شريحة، درت هنا 7 شريحات و7 ثومات كبار، كل شريحة درت فيها الثومة، كل شريحة صافي. وتنثقبوهم بهاد الكيردون هذا بحال هكا، كنثقبوهم ياك صافي. اللي ثقبناها كنحطوها في الكاسرون. ها هي اللي ثقبناها كنحطوها في الكاسرون. 7 شريحات و7 ثومات كبار صافي. كنبقى نثقبو فيهم بحال هكا، كنحطوهم هذا حيت تيرق الكحه بزاف. اللي عنده الكحبه كتجي حتى الليل تيبغي ينعس عاد كتشدو، كيبقى يكحب بالنهار شويه ولكن في الليل كتجهد عليه. نتوما راه عارفين الثومه شناهي. الثومه راه واحد الدواء اللي هو رائع بزاف بزاف بزاف. وتا الشريحه هي التين، ومذكور في القرآن التين والزيتون. صافي كنبقى نحطو هكا، لان اي حاجه مذكوره في القرآن سبحان الله العظيم راه دواء. هذا مني كنديرو انا كيفوتني الحال، غير هو مني كديريه كتاكلي حتى في الليل وحده مع الصباح تفطري بها. قبل ما تفطري كتاكلي وحده من هادو، كتشربي معلقه ديال هذاك الزيت اللي غطيب فيه. المهم هنا تنديرو كاس لاروب، يعني كاس لاروب ديال العنبه. كنكبوه ياك، كنخليو يلا كيبدا يغلي، عاد كنزيدو عليه كاس لاروب ديال زيت الزيتون. وانا غنرجع معكم. ها هو دابا ملي تيبان لكم كيغلى بحال هكا كنزيدو هاد الزيت هذا. اسمحوا لي، هانتو كنزيدوه من الفوق وغنخليوه يغلى معاه. نقصو عليه البوطه، غنقصو البوطه ونخليوه يغلى، خليه يغلى حتى ما تيبقاش هذاك الماء اللي كبينا في الاول. دابا غنسد عليه وغنخليه ونقص البوطه مزيان. كتنقصيها كتحسي بهذا التين هذا راه نضج، يعني طاب صافي غير كيطيب. وديك الساعه نوريكم عاوتاني نكملوا المرحله. ها هو حنا دابا غطيناه، ها ونخليه حتى يبقى لينا غير سميتو صافي. من نحس بان الزيت هو اللي بقى ديك الساعه نطفي عليه. ها انتو شوفوا دابا راه هي على نار مهيله مع الماء كتولي بحال البالونه. شتي تولي كتنفخ. ها شتي تولي دابا راه باقا ما شدتش من الزيت. شويه نرجع لهاكا حتى يبقى الزيت. هانتوما البنات دابا راه بقى غير الزيت هكا، يعني الماء بخر. هاو شتي غير الزيت. المهم دابا نطفي عليها بنبدا حتى واحد شويه ورجعنا. هانتوما البنات دابا هو ملي دفا واحد شويه، هنا درت واحد معلقه ديال العسل
هاهي بحال في الرشاله لتحت، درت العسل لتحت معلقه كبيره. غنبدا نهز دابا بحال هكا، غنحط هنايا هاد العسل، راه عسل حر. الا كان عندكم العسل الحر ديروه، ما كانش ديروا العسل ديال الليمون. اي عسل عندكم ديروه، ما ديروش داك العسل ديال السكر، ديروا العسل ديال الليمون ديال، يعني المهم يكون عسل زوين. هما دابا 7 سميتو، بسم الله، نخلوه مزيان هنا صافي. دابا غندير العسل من الفوق، ديروا العسل من الفوق، نغطيو بداك الزيت اللي بقى نسدو عليه. الا كنتي بغيتي بحال دابا اليوم ديريه بالليل، تاخدي وحده بالليل ماشي مشكل، تاخدي وحده تاكليها وتنعسي، يعني في الفراش صافي. تسدي عليه وتحطيه، بلا ما تحطيه في الثلاجه، حطيه على برا، تيدي واحد المده طويله ومزيان. يعني انا مجرباه، غير حدي كناكل هذا كيفوتني الحال. بقى دابا غير الزيت صافي، كنبقاو نكبو بحال هكا. صافي، هاد الزويته هادي اللي كتبقى في القرعه تتبقاي تاخدي منها كل نهار معلقه. يعني ملي كتاخدي هذيك الوحده، كتاخدي هذيك الوحده كتهزي وحيده من هنايا، كتاخدي معلقه بحال هكا، معلقه بحال هكا، معلقه كبيره. هو راه زوين، ماشي خايب، زوين. كتبغي تنعسي وخودي. المهم البنات، حنا دابا سالينا. المهم تهلاو ليا في راسكم، والله يحفظكم ليا، اللي خدتكم عليا، بارك الله فيكم. شكرا على المتابعه ديالكم، وكنشكركم بزاف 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 بزاف. الله يحفظكم ليا، بارك الله فيكم. وما تنسوش ديروا واحد البارطاج ولايك وواحد الكومونتير بحال قلوبكم زوين. الله يحفظكم ليا البنات، اللي خدتكم عليا. شكرا ومع السلامه، بارك الله فيكم.